على مدى ال50 عاما الماضية حققت البشرية قفزات كبيرة في مجال التقدم التكنولوجي والاكتشافات العلمية. باكتشافاتنا تجاوزنا حدود نظامنا الشمسي، لقد ابتكرنا آلات قادرة على التعلم، لقد سخرنا قوة الشمس وأعدنا بناء الحياة من الصفر، لقد أصبحنا قوة تنافس الطبيعة. إنها فترة لا مثيل لها في التاريخ، لقد غيرت المساعي البشرية كل شيء تقريبا، بدءا من الطريقة التي نعيش ونعمل بها وصولا للعمليات الطبيعية على الأرض. وبينما نتسابق نحو المستقبل علينا أن نختبر تداعيات رحلتنا. في غضون عقود قليلة تمكنا من إرسال المركبات الفضائية لاستكشاف عوالم جديدة، وتعلمنا المزيد من تجاربنا. لقد رجعنا بالزمن إلى الوراء وأعدنا تخيل الكون. استعد يا صديقي الجميل، لأنك على وشك أن تبدأ رحلة استكشافية مذهلة نحو الفضاء المظلم. السلام عليكم ورحمة الله. لو انت اول مرة تتفرج عليا فانا محمد فريد، ودي قناة المخبر الفضائي، فانزل ادعمنا بلايك واشتراك جميل كده قبل ما نبدأ. عندما صعد نيل ارمسترونج الى غبار القمر قبل 50 عاما تقريبا، كان هناك 600 مليون مشاهد او 5 سكان الارض بالكامل جالسين امام اجهزة التلفزيون الخاصة به. انها خطوة صغيرة للانسان لكنها قفزة عملاقة للبشرية. في تلك اللحظة حياتنا تغيرت وصنعت الاحلام، وبدأ فجر حقبة جديدة من استكشاف الفضاء. على حد تعبير الرئيس الأمريكي جون كينيدي، لم يتم اختيار مهمة الهبوط على سطح القمر لأنها كانت سهلة، ولكن لأنها كانت صعبة جدا. كان كل الأطفال في ذلك الوقت يحلمون بأن يصبحوا رواد فضاء وعلماء، وكانت الصواريخ هي الشيء الذي كنا نطمح إليه. كان الهبوط على سطح القمر أحد أعظم المغامرات والتحديات التكنولوجية التي واجهتها البشرية، لكنها كانت البداية فقط. بعد وصول البشر إلى القمر كان السؤال: ماذا يأتي بعد هذه الخطوة؟ في عام 1969، عام الهبوط على سطح القمر، عادت وكالة الفضاء ناسا إلى مهمتها الجريئة التالية لتطوير نظام نقل فضائي قابل لإعادة الاستخدام. لم يعد هدف الأمريكان الوصول إلى القمر فقط، بل القيام بأشياء أخرى في الفضاء، والطريقة للقيام بذلك هي إيجاد طريقة أقل تكلفة وعملية ويمكن الوصول إليها لإجراء التجارب الفضائية. كان هذا هو برنامج المكوك الفضائي الأمريكي الذي ينقل الناس إلى الفضاء. ولكننا نحتاج أيضا إلى شاحنة لنقل البضائع إلى الفضاء، وبدلا من وجود مركبتين منفصلتين للقيام بهذا النوع من العمل تم دمجهما في واحدة. لم يكن المكوك الفضائي أبدا حافلة الفضاء القابلة لإعادة الاستخدام التي تم تصورها. لقد كلف تشغيله وصيانته أكثر من المتوقع، وعانى من بعض الإخفاقات الكارثية. المعلمة كريستا ماكولوف التي كانت تريد السفر إلى الفضاء كانت إحدى ضحاياه. في عام 1986 تحطم مكوك الفضاء تشالنجر بعد 73 ثانية من إطلاق. قتل كل من كان على متنه. كان هناك عطل كبير، وبعد 7 سنوات تسببت ضربة من الحطام أثناء الإطلاق في تفكك مكوك الفضاء كولومبيا، وعند عودته هلك جميع رواد الفضاء ال7. على الرغم من أن البرنامج تعرض لكارثة إلا أنه استمر في التقدم مرتقيا بالعلم إلى مراتب مذهلة. غيرت المشاريع التي أطلقها المكوك فهمنا للكون والحياة على الأرض وحتى جسم الإنسان. كان أعظم إرث للمكوك الفضائي هو تلسكوب هابل الفضائي في عام 1990، وهو أشهر تلسكوب فضائي في العالم. تم إطلاق مكوك الفضائي ديسكفري حاملا تلسكوب هابل الذي أصبح نافذة على الكون. كان هابل أول تلسكوب بصري كبير يتم وضعه في الفضاء بتكلفة $1,500,000,000. لقد وعدنا بصور واضحة وضوح الشمس للكون خالية من التشويه الناتج عن الغلاف الجوي للأرض، ولكن عندما تم تنزيل الصور الأولى كانت غير واضحة. كان من الواضح أن مرآة هابل تحتوي على ما يعرف بالانحراف الكروي، كما تم صقلها بشكل مسطح قليلا حوالي جزء من عرض شعرة الإنسان. استغرق الأمر 3 سنوات لمعرفة كيفية إصلاحه باستخدام مكوك الفضائي الأمريكي. كان تلسكوب هابل متقدما من الناحية التكنولوجية، لأنه كل بضع سنوات يحصل على المزيد من الوقود ويتم إصلاحه ويحصل على أدوات وترقيات جديدة. ولكن إصلاح تلسكوب هابل في الفضاء ليس بالمهمة السهلة، وما شاهده الناس من الأرض كان مفاجأة، حيث قام رواد الفضاء بعدة جولات فضائية لتثبيت عدسات متخصصة لتصحيح الخطأ. وبمجرد إصلاح ذلك بدأ هابل في الوفاء بوعوده، حيث أنتج بعضا من أكثر الصور المذهلة والمبتكرة للكون، وصورة ثنائية لعناقيد النجوم. لا يوجد شيء في الفضاء أو في علم الفلك لم يتم اكتشافه بالفعل، من نمو وتوسع الكون إلى تحديد تسارع ومواقع بعض الكواكب الأولى حول النجوم الأخرى، إلى كيفية تشكل المجرات وحتى النجوم نفسها كيف تخلق وتموت. لقد عاد بنا هابل سنوات ضوئية إلى الوراء، وساعد في تضييق عمر الكون إلى 13,300,000,000
800 مليون سنة. لقد كان حاسما لاكتشاف الثقوب السوداء والطاقة المظلمة وما أبعد من المجرات. في عام 1998 بعد 8 سنوات من إطلاق تلسكوب هابل بدأت بعثات مكوك الفضائي مهمتها الأخيرة، وهي إنشاء منزل دائم لرواد الفضاء. لقد كانت محطة الفضاء الدولية أغلى شيء بناه البشر على الإطلاق بتكلفة قدرت بحوالي 150 مليار دولار. كان العامل الأساسي في إنشائها هو المكوك الفضائي. محطة الفضاء الدولية هو مختبر فضائي تم تجميعه من قبل رواد الفضاء بمساعدة أذرع آلية، وهي أكبر في الحجم من بيت مكون من 5 غرف نوم، ويتم تشغيلها من خلال نظام كبير اتكلمت عنها في فيديوهات سابقة. لو انت حابب تعرف اكتر عن محطة الفضاء الدولية يا ريت تروح تشوف الفيديوهات التانية. اعتقد ان 50 او 100 دولة اجرت نوعا من التجارب على المحطة الفضائية. حتى رواد الفضاء اصبحوا حقول تجارب علمية، اذ كانوا يأكلون ويعملون وينامون خارج حدود الارض. كان اكتشاف مدى تأثير السفر في الفضاء على المدى الطويل على جسم الانسان هدفا رئيسيا. لقد تبين ان الفضاء له العديد من الاثار الضارة. تعرض الكثير من رواد الفضاء لانخفاض في كثافة العظام واشتكوا من مشاكل في الرؤية، لكنك قد تعود من الفضاء أطول قامة نتيجة تمدد جسمك بسبب نقص الجاذبية. بالعودة إلى الأرض سمحت وحدات تحاكي محطة الفضاء الدولية لرواد الفضاء بالتدريب على ظروف معيشية وعمل مختلفة بشكل كبير، كما تم بناء مكان ضخم للتدريب تحت الماء في مركز جونسون للفضاء، بحيث يمكن لرواد الفضاء تنفيذ مهام محددة في بيئة تحاكي حالة انعدام الجاذبية. قام رواد الفضاء في محطة الفضاء الدولية بزراعة النباتات والبلورات في الفضاء، ودرسوا تأثير انعدام الجاذبية على الحياة البحرية وعلى السوائل والنار. ولكن بالإضافة إلى مختبر الفضاء قدمت محطة الفضاء الدولية أيضا نافذة رائعة للحياة على الأرض. في يوم من الأيام تم إطلاق قمر جديد إلى الفضاء، كرة معدنية بقياس 23 بوصة وضعت في المدار بواسطة صاروخ روسي. منذ إطلاق أول قمر اصطناعي سبوتنيك في عام 1957 استخدم العلماء الفضاء كمنصة فريدة لاستكشاف المزيد عن كوكبنا الأزرق. تم إطلاق أكثر من 8000 قمر اصطناعي في هذا الوقت لتحليل جوانب مختلفة من غلافنا الجوي وسطحنا. كما أحدثت الأقمار الاصطناعية ثورة في مجال الاتصالات والملاحة، لكن لعقود من الزمن كان إرسال المركبات إلى الفضاء في أيدي اللاعبين الكبار فقط. تفعل أي شيء في الفضاء إن كنت تمتلك المال الكافي. في أواخر التسعينيات كان لدى أستاذين في كاليفورنيا فكرة ثورية، وهي بناء أقمار اصطناعية أصغر وأرخص لمساعدة الطلاب على اكتساب الخبرة الهندسية. تسمى هذه التصاميم كيوب سات. كان تصميمها الأساسي عبارة عن مكعب طول ضلعه 10 سم ويزن أكثر من كيلو جرام. لقد غيروا الطريقة التي تقوم عليها علوم الفضاء، وبالتالي أي شيء يمكنك وضعه في قمر اصطناعي كبير كالكاميرات ومعدات الاتصالات ومراقبة الطقس يمكنك وضعه في الكيوب سات. تم إطلاق أول 6 أقمار كيوب سات في المدار في عام 2003 من قبل روسيا، وفي غضون 15 عام تم إطلاق أكثر من 2000 قمر اصطناعي بسبب تكلفتها المنخفضة وإمكانية الوصول إليه. لقد ساعدت الكيوب سات على تأميم الفضاء. تمتلك غالبية الدول برامج فضائية لأنها تستطيع صنع هذه الأقمار الاصطناعية الصغيرة. يمكنك الآن الاتصال بالإنترنت والبحث عن أجزاء الكيوب سات وتنفيذها وتركيبها والدفع لشركة صواريخ مثل سبيس إكس لإطلاقها لو وافقت يعني. بينما تخطط الشركات لبناء المزيد من الكيوب سات من أجل تغطية أكبر، فإن وجودنا في الفضاء على وشك التوسع أكبر. لكن الكم الهائل من الأجسام التي من صنع الإنسان في المدار يمثل بالفعل خطرا حقيقيا، وستكون الكيوب سات السبب في تفاقم مشكلة الفوضى الكبيرة المتمثلة في النفايات الفضائية. خردة الفضاء بحكم تعريفها هي أشياء من صنع الإنسان، لذلك فهي بالحقيقة أجزاء صغيرة من الأقمار الاصطناعية المدمرة. الكثير منها عبارة عن أجسام المنصة الثالثة من الصواريخ. قديما كانوا يطلقون صاروخا ويتركون فيه الوقود سيبقى في المدار، وبعد ذلك بمرور الوقت سينفجر ويتناثر 10,000 جزء من النفايات الفضائية. في كل مرة ينفجر فيها أحد هذه الصواريخ تحرك بسرعة حوالي 30,000 كيلو متر في الساعة من الممكن أن يجعل أصغر الأشياء بمثابة صواريخ فتاكة لها تأثير فائق السرعة حوالي من 7 إلى 10 أضعاف سرعة الرصاصة. تخيل بقى أنت. في الماضي كان سلاح الجو الأمريكي هو المسؤول بشكل أساسي، كانوا يتتبعون كل شيء في الفضاء، ولكن الآن هناك إدارة كاملة لحركة مرور الفضاء، والمحطة الفضائية نفسها تقوم بمناورات كثيرة كل عام لتجنب الاصطدامات المتوقعة. إن الهدف الجوهري من أبحاث الفضاء واستكشافه هو السعي لفهم مكانتنا في الكون واكتشاف أي نوع من العوالم الموجودة خارج عالمنا. إنها مهمة تتضمن المغامرات بعيدا في النظام الشمسي. حتى عندما هبط أول رائد فضاء على القمر بدأت مركبات أخرى بالفعل في إجراء أول لقاءات قريبة مع جيراننا من الكواكب. بدأت المصابير الأولى في الذهاب للفضاء في أوائل الستينيات. كانت هناك رحلات تحليق لأماكن كالمريخ في عام 1965. تم تسليم الصور الأولى لصور قريبة من المريخ في محطة التتبع الفضاء. يقع مكتب غيلين ناغل في إحدى محطات ديب سبيس
المشتلات التابعة لوكالة الفضاء الأمريكية ناسا. تأسست عام 1964 وهي تشكل أكبر نظام اتصالات وأكثرها حساسية في العالم، وتتبع وتستقبل البيانات من بعثات المركبات الفضائية بين الكواكب. كانت لدى ناسا أول محطة في كاليفورنيا، وكانت تشرف على تلت العالم من كلا الجانبين. تتطلب الهوائيات اللاسلكية العملاقة وأجهزة الإرسال القوية أقل قدر من التشويش والتداخل بين الموجات، لأنها تلتقط اتصالات الموجات اللاسلكية من المركبات التي تبعد مليارات الكيلومترات. عشان تعرف أكتر عن استكشاف الفضاء لازم تنزل دلوقتي تعمل اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجزء الثاني من رحلتنا الفضائية. ولو عجبك الفيديو لايك واشتراك وشير لاصحابك. حتى نلتقي في حلقة جديدة، تذكر دائما يبدأ المستقبل من هنا. سلام.